قال لي واحد: يابا ايش تشتغل؟ قلت له: يابا اني اريد شغله، ولو وين تشغلني ما يخالف، اي شغله اشتغلها بس اريد اشتغل. قال لي: بالمطعم تشتغل؟ قلت له: ما يخالف اشتغل. قال: ايش تشتغل؟ قلت له: كلش ما اعرف. قال لي: زين، تعال باكر في المطعم اشتغل، الزبون يجي يسأله ايش يريد ما يريد، تروح للطباخ ويقدم الاكل. جيت للزبون قلت له: الله يساعدك عمي، شلونك؟ شلون صحتك؟ خو ماكو شيء هناك. قال لي: انت تعرفني؟ قلت له: لا، ابو بالمطعم. هو قال لي سأله. قال لي: روح بابا روح، شكو ماكو؟ قلت له: الحمد لله كل شيء ماكو، سامع شيء ان شاء الله؟ قال لي: بابا شنو سامع شيء؟ انا جوعان اريد اكل. قلت له: ها، عندنا دجاج شوي، دجاج محشي، تكه، كباب، لحم غنم، اضلاع، كوارع، اعراس، كل شيء عندنا. قال: اريد تمن ومرق. قلت له: تمن احمر ابيض؟ قال: لا ابيض. قلت له: عنبر بسمكي فيتنامي؟ قال: لا عنبر. قلت له: عنبر واحد بشخاب. قال لي: اخوي تناصب عليه، جوعان ميت، جيب لي مرقه. قلت له: تبسي، فاصوليا، باذنجان، باميه، بزاليا. قال لي: الله اكبر عمي، بطلت، جيب لي صمون. قلت له: double شبح عادي؟ قال: لا عادي. قلت له: كهربائي، حجري، فرنسي؟ قال لي: فرنسي. قلت له: مدور من؟ قال لي: عمي ما اريد، بطلت، جيب لي مي. قلت له: مي بارد دافي؟ قال لي: اي مي. تشرب تسبح؟ قال لي: بشرفك مطعمك واحد يسبح؟ عمي اشرب. قلت له: طاسه، glass، glass، steam، نايلون، لا نايلون معاد اصلي، نعلع. تخبل خطير، صعد الضغط، انجطل. زين، هو سؤال واحد سالته انجطل بالتقلب. كان يجي منه ابو المطعم، قال لي: هاي شنو؟ قلت له: حجي سالته سؤال واحد انجطل، شو اسوي لاني؟ قال لي: بسرعة روح جيب سياره. قلت له: تاكسي خصوصي. قال لي: عمي اي سياره؟ قلت له: كورولا، تويوتا، برازيلي. قال: لا تويوتا. قلت له: بيك اب صالون؟ قال: بيك اب طليان. عندي مريض اوديه المستشفى. قلت له: مستشفى حكومي اهلي؟ قال: لا حكومي. قلت له: يرموك كرامه؟ قال لي: يرموك. قلت له: باطنيه، جراحيه، ولاده، كسور؟ قال لي: ولاده. لك مريض بس مو صوجك، صوج انا شغلتك، قتلتني، ذبحتني، موتتني. صعد الضغط، انجطل. زين، اثنين انجطلوا، ابقى؟ لا. اريد تقلب. كان جون شرطه، نزل ضابط، قال لي: لك هاي جريمه. قلت له: والله مو اني. قال لي: اسكت هسه سجنك. قلت له: بالحارثيه، بابو غريب. قال لي: لا بابو غريب. قلت له: ثقيلة خفيفه؟ قال لي: لا ثقيله. قلت له: عمي اعدام 20 سنه. قال: لا اعدام. قلت له: تعديم شنقا بالكهرباء بالرصاص؟ قال: لا لك شنقا. قلت له: حبل جنب، حبل نايلون، سيم. الله اكبر، لك بالرصاص. قلت له: مفرز صلي. لك بالكهرباء. قلت له: مولده وطني؟ لا وطني. قلت له: three face finger. لك مو صوتك، جر مسدس يقول نفسه انجطل. زين، صاروا ثلاثه، ابقى بعد؟ زين، اذا ابقى الاسبوع كم واحد؟